ذكر الموقع الإلكتروني الجزائري كل شيء عن الجزائر أن الجزائر وجبهة البوليزاريو وجدا نفسيهما في موقف حرج بعدما كشف حزب جبهة التحرير الوطني الحاكم عن خبر وجود عناصر من الجبهة الانفصالية على متن الطائرة العسكرية الجزائرية التي تحطمت الأربعاء 11 أبريل 2018 قرب القاعدة العسكرية لبوفاريك، مما خلف مصرع 257 شخصا. وأضافت الصحيفة الإلكترونية أن الأمين العام لجبهة التحرير الوطني جمال ولد عباس كشف عن معلومات كان يفترض أن تبقى طي الكتمان لعدة أسباب، واضعا الجزائر وعصابة البوليزاريو في موقف حرج، معتبرة ذلك كان بمثابة الكبوة الزائدة عن اللزوم. وأشار الموقع إلى أن ولد عباس ضاعف من العثرات إلى حد جعله يقوم مقام مؤسسات البلاد ووضعها في موقف حرج في موضوع حساس جدا، مسجلا أن الأمين العام لهذا الحزب الذي يرأسه رئيس الدولة عبد العزيز بوتفليقة ارتكب الخطأ الزائد عن اللزوم بإعلانه على شاشة قناة تلفزية أن 26 من عناصر البوليزاريو كانوا من بين ضحايا حادث تحطم الطائرة العسكرية ببوفاريك، في حين أن الجزائر تنكر أي تورط مباشر لها في النزاع حول الصحراء المغربية. ولاحظت الصحيفة الإلكترونية أن ولد عباس كان أول من أفشى هذا الخبر، في حين أن الجيش الجزائري أعلن لحظات قبل ذلك أن حصيلة الحادث تشير إلى مصرع 257 شخصا دون أن يقدم المزيد من التفاصيل. وتبعت أن ولد عباس حشر نفسه بقصد أو دون قصد في عمل المؤسسة العسكرية، فالرحلة بين البليدة وتندوف رحلة عسكرية، وتندرج عملية التواصل في كوارث من هذا القبيل ضمن المجال العسكري بشكل حصري، موضحة أن الخرجة الرعناء للأمين العام لجبهة التحرير الوطني دفعت جبهة البوليزاريو إلى نشر بيان لتأكيد وجود 30 انفصاليا على متن الرحلة الرابطة بين الجزائر وتندوف. وتساءلت الصحيفة الإلكترونية هل كان الأمين العام لجبهة التحرير الوطني يدرك حجم عواقب خطئه، معلقة بالقول بطبيعة الحال لم يكن يدرك ذلك، فهاجسه الوحيد كان دائما هو أن يثبت للرأي العام ولخصومه أنه متغلغل بشكل كبير داخل دواليب النظام، وبعبارات أخرى يعطي لنفسه صفة أقرب رجل من الرئيس. ويشير أيضا إلى أن هذا الوضع من شأنه أن يبقيه على رأس الأمانة العامة لجبهة التحرير الوطني إلى غاية المؤتمر المقبل، ويثني خصومه الداخليين على تنظيم صفوفهم للإطاحة به، وبإعلانه عن وجود عناصر عسكرية من البوليزاريو على متن طائرة القوات الجوية الجزائرية، فإن الأمين العام لجبهة التحرير الوطني يكون قد فند الخرجة الإعلامية لوزير الشؤون الخارجية الجزائري عبد القادر بسهل، الذي زعم أن بلاده ليست لها أي علاقة بنزاع الصحراء المغربية. كشفت يومية الصباح أن البوليزاريو لم تتردد في الإعلان عن تبني خيار حرب العصابات ضد كامل التراب المغربي في حال تبني مقترح الأمين العام للأمم المتحدة يرجح كافة التخلي عن آلية الشريط الحدودي المنزوع السلاح شرق وجنوب المملكة، لما في ذلك من تهديد لاستقرار المنطقة. وأكدت الجريدة عن مصادر دبلوماسية متطابقة أن تحركات حثيثة من قبل دول دائمة العضوية في مجلس الأمن الدولي تتم في عدد من العواصم العالمية من أجل اعتماد قرار بإلغاء المنطقة العازلة تجنبا لكل مناورات محتملة من شأنها أن تشعل فتيل المواجهة. وأضافت اليومية عن المصادر المذكورة أن أنطونيو غوتيريز الأمين العام للأمم المتحدة أبلغ في تحذير مكتوب حمله إلى الجبهة رئيس بعثة الأمم المتحدة إلى الصحراء مينورسو عن وجود قلق عالمي بالغ إزاء استمرار تمركز عناصر انفصالية مسلحة قبالة الجدار الأمني المغربي، وأن دائرة الخطر أصبحت تسائل وجود المنطقة العازلة من أساسه، في إشارة إلى توصية مرتقبة إلى مجلس الأمن يمنح صلاحيات الإشراف عليها للمغرب.
لطالما سعت جبهة البوليزاريو الانفصالية إلى جذب تعاطف المنتظم الدولي لمناورتها من خلال بيع نفسها كممثل شرعي وحيد للشعب الصحراوي، غير أن حملة الاعتقالات التي باشرتها مؤخرا في حق عدد من المعارضين الصحراويين لتوجهاتها بات يفضح الأساليب الملتوية التي تتبعها قيادات الخط الأول داخل التنظيم الانفصالي، خاصة في سياق اقتراب صدور تقرير مجلس الأمن بخصوص الصحراء المغربية. ويبدو أن تزايد عدد معارضي الطرح الانفصالي الحالي داخل الجبهة بات يقلق البوليزاريو، إذ اعترف البشير مصطفى السيد القيادي البارز داخل التنظيم بأن أي شخص قرر أن يخرج من البوليزاريو أو يسعى إلى تأسيس منظمة جديدة لن يستحق الرحمة أو التعاطف من جانبنا، قبل أن يضيف في شريط فيديو نشرته مواقع انفصالية أن الجبهة ستظل إطارا مفتوحا ومنبرا شاملا للصحراويين، ولن نتسامح مع كل من يدعو إلى التفرقة لأنه يحرم نفسه من أي عطف من قبل القيادة الانفصالية. ويأتي سياق خروج القيادي الانفصالي بهذه التصريحات في الوقت الذي أعلنت فيه وجوه بارزة داخل الجبهة إطلاق مبادرة جديدة تدعى المبادرة الصحراوية من أجل التغيير، التي تتخذ من إسبانيا والبرتغال مقرا رئيسيا لكل أشغالها، إذ أكدت أن خيار التغيير يظل الرهان الوحيد والناجع للخروج من نفق الانسداد الحاصل ومعالجة التداعيات السلبية لكل مناحي الاختلالات، حيث لا سبيل إلى تفعيل هذا الخيار غير حوار وطني جامع شامل لكل الأطياف. وهجمت المبادرة المعارضة قيادات الصف الأول داخل التنظيم الانفصالي، وعبرت عن رفضها لما وصفتها بأوضاع كارثية في المخيمات، قائلة إن القيادة الحالية تقصي أي صوت صحراوي ينادي بالإصلاح من داخل الجبهة، وتخون الكثير من الصحراويين بسبب آرائهم المختلفة التي لا تتوافق مع رأي القيادة السياسية التي سرقت الجبهة منذ سنوات. وكانت اللجنة التحضيرية للمبادرة قد دعت كافة ساكنة المخيمات لمؤازرتها من أجل وضع حد لكل مظاهر الانحراف والفساد والتجاوزات، وخلق آليات وخطط عمل تحتكم إلى الرقابة والمحاسبة في ظل واقع مترهل على حد تعبيرها، وفي ظل التغيرات الحالية، خاصة مع قرب إصدار مجلس الأمن لقراره بخصوص قضية الصحراء المغربية والتوتر الذي عرفته المنطقة مؤخرا، يزداد الضغط على معارضي الأطروحة الانفصالية داخل الجبهة من أجل دفعهم إلى الصمت، لا سيما وأن تقرير غوتيريز نبه إلى حالة الإحباط المتزايدة داخل المخيمات. مطلب التغيير والإصلاح داخل المخيمات وداخل تنظيم عصابة البوليزاريو اعتبره المحلل السياسي الخبير في ملف الصحراء نوفل البعمري ليس وليد اليوم، متوقفا عند أحداث أكتوبر 1988 التي كانت بمثابة انتفاضة جدية بالمخيمات خاضها أعضاء بارزون داخل التنظيم، إلا أنها جوبهت بالقمع والاعتقالات والاغتيالات التي تمت في صفوف المعارضين، كذلك ملف الاختطافات التي تعرفها المخيمات في العديد من المحطات بسبب رأي مخالف لقيادة العصابة ومعارض لها على حد قوله. وتابع المحلل السياسي ذاته في تصريح لجريدة هسبريس الإلكترونية قائلا: اليوم هناك عدة أصوات بدأت تبرز، أغلبها فرض عليه العمل خارج المخيمات، من بينها خط الشهيد، ومنهم من اختار العمل السري كشباب التغيير الذي احترف الاحتجاج بالكتابة على الجدران ورفع الشعارات المطالبة بالتغيير وفضح القيادات الفاسدة. وتوقف الخبير في شؤون الصحراء عند المبادرة الصحراوية للتغيير التي تعد آخر صوت منظم أحرج البوليزاريو، خاصة وأنها تتشكل من قيادات وممثل الجبهة على المستوى الدبلوماسي ما ضمن لهم بعض الحماية. وقال رغم ذلك فهم كغيرهم عرضة للتشهير والشائعات التي تظل سلاح القتل لكل صوت معارض، إذ بمجرد ما يبرز إلا ويتهم بالعمالة للمغرب وبالخيانة، مضيفا: تظل الشائعة أسهل وسيلة لعزل المعارضين قبل أن يتم الفتك بهم في ظل عزلة المخيمات وعدم وجود أي آلية لحماية ساكنتها ومعارضي العصابة.
مع حلول شهر أبريل من كل سنة يترقب المغرب والجزائر وعصابة البوليساريو التقرير السنوي للأمين العام للأمم المتحدة حول تطورات ومستجدات الصحراء، يحال بعد ذلك على مجلس الأمن الدولي لإصدار قرار في الموضوع بنهاية الشهر. التقرير الصادر يوم الأربعاء 4 أبريل 2018 أكد على دور هيئة الأمم المتحدة الحصري لإيجاد حل سياسي دائم مقبول من كل الأطراف، حيث أوضح الأمين العام للأمم المتحدة في الفقرة 26 من التقرير أن كل الأطراف أكدت دعمها لجهود المبعوث الشخصي وأقرت بالدور القيادي للأمم المتحدة في مسلسل التسوية. فبعد شهور من المكر الدبلوماسي والمناورات السياسية والتضليل الإعلامي المفرط للجزائر وعصابة البوليساريو ضد المغرب، جاء تقرير الأمين العام لرابع أبريل ليعيد الأمور إلى نصابها وفضح حقيقة ادعاءات الجزائر وعصابة البوليساريو. ولتقريب المستمع من تقرير 2018 حول الصحراء المكون من مقدمة و8 أبواب ومن 90 فقرة، وجاء في سياق إقليمي ودولي مضطرب، نقدم هذه المقاربة المتواضعة. سياق تقرير 2018: يتميز سياق التقرير الأممي بما يلي: عودة المغرب إلى الاتحاد الإفريقي، خرق ميليشيات البوليساريو لاتفاق وقف إطلاق النار الموقع سنة 1991، تعيين مبعوث شخصي جديد للأمين العام للأمم المتحدة، مؤشرات ترشح بوتفليق الرئيس المريض لولاية جديدة، بداية تخلي النظام الجزائري عن دعم البوليساريو بسبب أزمته المالية والسياسية، اختناق عصابة البوليساريو إقليميا وقاريا ودوليا، فعالية الدبلوماسية التي يقودها جلالة الملك محمد السادس إفريقيا ودوليا، تغيير في هرم الإدارة الأمريكية. شكل ومضمون التقرير: لم يعرف شكل ومضمون التقرير الأممي لسنة 2018 تغييرات جوهرية مقارنة مع تقرير 2017 شكلا يتميز بلغة دبلوماسية بوليميكية ماكرة لكنها ذكية ومنصفة للمغرب، مضمونا يعد أكثر التقارير الأممية اعترافا بمبادرات ومجهودات المغرب لإيجاد مخرج لنزاع الصحراء مقابل الإلحاح على الجزائر لتحمل مسؤوليتها في هذا النزاع. السقف الزمني للتقرير: جاء هذا التقرير عملا بقرار مجلس الأمن رقم 2451 لعرض ما جد من تطورات ووصف الحالة على أرض الواقع ووضع المفاوضات السياسية المتعلقة بالصحراء المغربية والتقدم المحرز فيها والصعوبات الراهنة التي تواجه البعثة الأممية والخطوات المتخذة منها من 30 أبريل 2017 إلى 30 أبريل 2018. تقديم التقرير: يتكون التقرير أولا من مقدمة، ثانيا من عرض مفصل حول التطورات الأخيرة حول الصحراء، ثالثا من تقديم مفصل حول الأنشطة السياسية، رابعا من وصف مفصل لأنشطة البعثة، خامسا من عرض مفصل حول الأنشطة وحقوق الإنسان، سادسا من فقرة مختصرة حول الاتحاد الإفريقي، سابعا من تقديم مفصل حول الجوانب المالية، ثامنا من عرض الملاحظات والتوصيات التي سترفع لمجلس الأمن الدولي ومن 90 فقرة. وسنحاول قراءة أهم المحاور والفقرات الواردة فيه. أولا، المقدمة حددت مرجعية التقرير وركزت على تعيين مبعوث شخصي جديد للأمين العام للأمم المتحدة للصحراء هو الألماني كولر، وأيضا الكندي كولين ستيوارت ممثلا خاصا للأمين العام للصحراء رئيسا للبعثة، مع عقد كثير من الآمال عليهما لإعطاء نفس جديد لمسلسل التسوية. ثانيا، أقر التقرير بأن الحالة بالصحراء ظلت هادئة عموما باستثناء تدخل ميليشيات البوليساريو في منطقة الجرجرات الذي اعتبره التقرير خرقا لاتفاق إطلاق النار الموقع سنة 1991. وقد نص التقرير في فقرته الخامسة على أن مجلس الأمن الدولي قد أقر بالأزمة الأخيرة بالمنطقة العازلة بسبب خرق ميليشيات البوليساريو الاتفاق، وتأكيد المغرب أن الاتفاق العسكري رقم 1 ما زال صالحا ويشكل ضمانة للحفاظ على وقف إطلاق النار. وتعتبر فقرات هذا المحور هامة، خصوصا الفقرات 5 و7 و8 لكونها تثبت تواطؤ الجزائر وفتح مناورات ميليشيات وعصابات البوليساريو بالمنطقة العازلة، والأساس في فقرات هذا المحور أيضا تشبث المغرب
بأن النزاع حول الصحراء يقع ضمن الاختصاص الحصري لمجلس الأمن الدولي التابع للأمم المتحدة لقطع الطريق أمام الجزائر والبوليزاريو وحلفائها لإقحام الاتحاد الإفريقي في النزاع. ثانيا، رفض التقرير أطروحة ما تسميه الجزائر والبوليزاريو بالاستغلال غير الشرعي للموارد الطبيعية بالصحراء، تعرية الواقع المأساوي الإنساني والحقوقي بمخيمات اللاجئين بتندوف، عدم تعرض التقرير لحكم محكمة العدل الأوروبية. إشارة التقرير في الفقرة 11 إلى خطاب صاحب الجلالة الملك محمد السادس بمناسبة الذكرى السنوية 42 للمسيرة الخضراء، الذي أكد فيه أن المغرب ملتزم بالمشاركة في العملية السياسية وفق إطار الدينامية الحالية وبالتعاون مع المبعوث الشخصي للأمين العام، شارطة أن تحترم هذه العملية 4 مبادئ وصفها الخطاب الملكي بالثابتة لما تحمله هذه الصفة من دلالات عميقة في القانون الدولي: رفض أي حل آخر غير السيادة التامة للمغرب على الصحراء واقتراح الحكم الذاتي الذي قدمه، تحمل جميع الأطراف مسؤوليتها عن إيجاد حل إيجابي، احترام مجلس الأمن باعتباره الهيئة الدولية الوحيدة المكلفة برعاية مسار التسوية، رفض أي مقترحات متجاوزة ترمي إلى تحويل مسار التسوية عن المرجعية المعتمدة. إنها المبادئ ال4 الثابتة للخطاب الملكي التي تؤكد حسم المغرب في السيادة على صحرائه وتدعو الجزائر إلى تحمل مسؤوليتها لكونها هي من صنع البوليزاريو المتواجدة على أراضيها، وإقفال الباب أمام مناورات الجزائر وعصابة البوليزاريو لإقحام منظمات أخرى في التسوية والتشبث بمجلس الأمن باعتباره الهيئة الدولية الوحيدة المكلفة برعاية مسار التسوية. إنها السياسة الكبرى لجلالة الملك محمد السادس مقابلتيه النظام الجزائري وميليشيات البوليزاريو. ثالثا، الأنشطة السياسية. احتلت هذه الأنشطة موقعا هاما في التقرير، إطارها العام إرادة المبعوث الشخصي الجديد للأمين العام استئناف العملية السياسية بروح ودينامية جديدة، مشيرا إلى تشبث جلالة الملك محمد السادس بمرجعية التفاوض وفق مبادرة مشروع الحكم الذاتي واعتبار الجزائر طرفا أساسيا في النزاع. وقد أعاد تقرير 2018 ما جاء به تقرير 2017 حول مشاعر الإحباط العميق والظروف القاسية بمخيمات تندوف وسخط السكان، خصوصا الشباب والنساء منهم، عن هذه الأوضاع، محملا المسؤولية في كل ذلك لقادة الجزائر وعصابة البوليزاريو. في السياق نفسه أشاد التقرير الأممي بدور الجيش المغربي في الإجراءات المتعلقة بالألغام، حيث ذكر التقرير أن الجيش المغربي قام بتطهير أكثر من 144,770,000 متر مربع غرب الجدار الرملي وتدمير 1121 صنفا من الألغام، بما في ذلك تفجير 1008 من الذخائر غير المتفجرة، إضافة إلى 56 من الألغام المضادة للدبابات و56 من الألغام المضادة للأفراد، الفقرتان 43 و44. ومن الناحية الأمنية، أقر التقرير الأممي بخطورة الوضع الأمني على الحدود الجزائرية التي تتواجد بها عصابة البوليزاريو بعد تحويلها إلى مرتع للإرهاب، وهذا ما أصبح يقلق أكثر البعثة والأمم المتحدة وكل القوى العظمى. رابعا، أنشطة البعثة. تتوزع بين أنشطة تنفيذية ركز فيها التقرير على خرق ميليشيات البوليزاريو المنطقة العازلة بكيفية متكررة بين 30 أبريل 2017 و 21 مارس 2018، وهو ما تضمنته الفقرة 36 التي أكدت أن عناصر عصابة البوليزاريو موجودة في منطقة الجرجرات حتى فاتح مارس 2018، مشيدا بالجيش المغربي الذي لم يرتكب أي انتهاكات لحرية التنقل خلال الفترة المشمولة للتقرير، عكس أكثر من 192 انتهاكا للبوليزاريو. وقد أشاد التقرير بالعلاقة المتميزة للمغرب بالبعثة الأممية المينورسو باستثناء خلافه معها حول مهامها. بالنسبة للمغرب، ولاية البعثة تقتصر أساسا على رصد وقف إطلاق النار ودعم عمليات إزالة الألغام ومساعدة مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين في تدبير بناء الثقة، ويرفض رفضا باتا إدخال ملف رصد حقوق الإنسان أو التواصل مع السكان المدنيين بغرض إعداد تقارير سياسية، وهو ما أيدته الأمم المتحدة، الأمر الذي مثل ضربة لمخططات الجزائر وجبهة البوليزاريو في إدراج الملف الحقوقي ضمن مهام البعثة الأممية.
خامسا، الأنشطة الإنسانية وحقوق الإنسان. وقف التقرير على الوضعية المزرية والوضع الإنساني لمحتجز تندوف ولحقوق الإنسان بها، التي وصفها التقرير الأممي بالوضع الخطير، إذ يواجه الآلاف من المحتجزين خطر الموت جراء سوء التغذية في ظل تراجع المساعدات الدولية واستغلالها من لدن قادة البوليزاريو والجزائر، وضع أصبح مقلقا للمنظمات الدولية، خصوصا مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين التي دقت في تقرير 2015 ناقوس الخطر وسط شباب مخيمات تندوف الذين أصبحوا ينخرطون في الجماعة الإرهابية نتيجة اليأس العام المهيمن عليهم. والأكيد أن الجزائر تتحمل المسؤولية الكاملة عن الوضع بمخيمات تندوف لأنها جزء من أراضيها، الأمر الذي يستدعي فتح تحقيق دولي في المساعدات الموجهة إلى تندوف. وفي هذا الصدد نعترف بأن تقرير 2018 في المجال الحقوقي لم يكن منصفا للمغرب كباقي التقارير السابقة، وهو ما يتطلب منه بذل الكثير من الجهود في هذا المجال الذي يعتبر من النقط السوداء في كل تقارير الأمم المتحدة رغم المجهودات الجبارة التي يقوم بها المغرب. لذلك فالمغرب في حاجة إلى ثورة حقوقية وتأطيرها باستراتيجية تسوق لتراكماته في المجال الحقوقي بعيدا عن خطاب واستراتيجية المجلس الاستشاري لحقوق الإنسان البائسين. الملاحظات والتوصيات تتشكل من 13 فقرة ستعتمد كمرجعية لقرار مجلس الأمن الدولي ليوم 30 من شهر أبريل الجاري، مفادها رغبة الأمم المتحدة في شخص أمينها العام إعطاء دينامية جديدة بتيسير مفاوضات مباشرة دون تحديد الشروط والآليات، ضرورة وعي كل الدول بالآثار الاجتماعية والاقتصادية والإنسانية والأمنية للنزاع على المنطقة. وفي هذا الصدد كان التقرير واضحا في دعوة الجزائر إلى المشاركة في عملية التفاوض، وهذا انتصار كبير للمغرب الذي يؤكد في كل المناسبات أن التفاوض معها يبقى هو الحل، وهو ما ترفضه الجزائر التي يحملها الأمين العام الأممي مسؤولية عودة التوتر إلى المنطقة بدعمها المالي والسياسي والدبلوماسي والعسكري واللوجستي لعصابة البوليزاريو. تشديد التقرير على خطورة الوضع الأمني بالمنطقة العازلة بسبب تهور البوليزاريو والتنويه بحكمة المغرب وبترويه في التعامل مع أزمة الجرجرات، ضرورة الحفاظ ودعم البعثة الأممية لدورها المحوري والضروري لمنع نشوب الحرب. تشديد التقرير على تزايد مستوى السخط في أوساط محتجزي تندوف بعد قضائهم أكثر من 42 سنة في المخيمات دون أي أمل، الفقرة 86. بل إن الأمين العام للأمم المتحدة جدد قلقه وتخوفه من إمكانية ارتماء محتجزي تندوف في أحضان الجماعات والحركات الإرهابية. عبر التقرير على قلق الأمين العام للأمم المتحدة عن مصير المساعدات الإنسانية المالية الضخمة التي توجه إلى محتجزي تندوف، الفقرة 87، والتي ستتجاوز عام 2018 مبلغ 5.58 مليون دولار، مما يستدعي فتح تحقيق في الموضوع. دعوة كل أطراف النزاع إلى الانخراط بجدية في إيجاد حل لهذا النزاع الذي أصبح يهدد أمن المنطقة والأمن العالمي. الحفاظ على أدوار البعثة الأممية بالمنطقة دون توسيع صلاحيتها لتشمل حقوق الإنسان، وهذه صفعة قوية للجزائر وعصابة البوليزاريو. في نهاية هذه القراءة المتواضعة لتقرير الأمين العام للأمم المتحدة سنة 2018 نقول إنه أكثر التقارير الأممية إنصافا للمغرب رغم لغة صياغته الدبلوماسية البوليميكية غير الدقيقة ومضمونه الذي يعكس المنح الإيجابي حول الصحراء في ظل الأمين العام الجديد للأمم المتحدة ومبعوثه الشخصي. تقرير يبحث عن حلول ولم يطرح حلا لفك النزاع الذي طال أكثر من 42 سنة، مما يطرح تحديات دبلوماسية وتنموية وتدبيرية جديدة أمام المغرب، خصوصا في المجال الحقوقي الذي هو في حاجة إلى ثورة تتجاوز ما يقدمه المجلس الاستشاري لحقوق الإنسان الذي يصلح لكل شيء سوى للدفاع عن حقوق الإنسان. إنه تقرير فيه تنويه مهم باقتراحات وبمبادرة المغرب أسابيع من تبني مجلس الأمن لقرار جديد حول النزاع وصفعة قوية للجزائر وعصابة البوليزاريو. لكن يجب أن نقرأ هنا بأنه لا تقرير الأمم المتحدة لربع أبريل ولا قرار مجلس الأمن المرتقب ل30 منه يمثلان بداية النهاية لحل النزاع، بل إنهما
كلاهما يدشنان لبداية مواجهات أخرى مع الجزائر تحتمل أكثر من سيناريو. كان هذا المقال لأستاذ التعليم العالي بجامعة محمد الخامس ميلود بلقادي لموقع هيسبريس. أعزائي المشاهدين، تشرفنا بزيارتكم لقناتنا، فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر التسجيل وتفعيل الجرس وكذلك الإعجاب بالفيديو. شكرا لكم.